السلام عليكم. اليوم راح نرسم هذا الرسم اللي هو الكابريتر جاز جيت، يعني اللي هو الجاز جيت مالت الكابريتر يعني. منين راح نجي نبدي نرسم؟ راح نجي نرسم بالبداية هاي الدائرة، كل القياسات واضحة هنا، سيركل. رسم 2D حلو بسيط، واحد يتعلم به هو شغلات، يعرف يستنتج الأبعاد يعني وشغلات. المهم الار مالته أول واحد 13.5، انتر. عربي هذا الحين انجليزي 13.5 انتر. هسه رسمنا هاي أول دائرة، خلينا نجي نرسم هاي الدائرة اللي هي راح تكون نفس القياس مال هاي الدائرة اللي ار مالتها 4، سيركل تي كي انتر. لافو منا راح نمشي ايش قد. زين نشوف ايش قد راح نمشي المسافة. راح نمشي المسافة منا لحد هنا. راح نقول المسافة هي هاي كلها، ناقص المسافة يعني 75 ناقص 34. خلينا نجيب الحاسب على السريع. 75 ناقص 3 4 راح يطلع لنا 41. 41 شنو هي؟ المسافة من هنا لحد هنا زائد المسافة من هنا لحد هنا. قسمها على 2، تقسيم 2 انتر، راح تطلع لي 20.5. الصور واضحة الفكرة، يعني 75 مسافة كلها نقصتها من هاي هنا، قسمت على 2 حتى أظل عندي بس المسافة من هنا لهنا. 20.5 انتر. بعد انتر الار مالتها 4 انتر. دائرة ثانية اللي هي الار مالتها 10 مثل ما موضح هنا، سيركل. هنا راح نرسمها 10 انتر. تمام. هسه راح نجي نرسم لنا بهاي الدائرة الأكبر اللي هي الار مالتها جد راح يكون 20، سيركل بنفس المركز مال هاي الدائرة 20 انتر. تمام. زين هسه شنو راح اسوي؟ خلي اجي ارسم هاي الدائرة هاي شلون راح اطيح بقياسها؟ الدائرة هاي انا ما مخلي فد. حلو. انا اعرف المسافة بين هاي الدائرة وهاي الدائرة اللي هي 35، فبس اقسمها على 2 حتى تطلع لي المسافة من هنا لهنا. 35 تقسيم 2 يعني ايش قد 35 تقسيم 2؟ يعني 15 17.5. زين 17.5. عرفنا الارتفاع، بس إذا أعرف أنا المسافة من هنا لهنا فأكيد هي المسافة عبارة عن 34 تقسيم 2، فراح تكون 17. زين أجي أرسم دائرة تي كي انتر. من هاي النقطة راح أمشي بهذا الاتجاه نص 34 اللي هي 17 انتر. راح أصعد المسافة اللي هي نص 35 اللي هي 17.5 انتر. بعد انتر الار مالتها راح تكون 4 انتر. بعد انتر الدائرة الثانية اللي هي راح تكون الار مالتها 11 انتر. نجي نشتغل الفلت حتى نفتك من هوسة الدوائر هاي. فلت ار انتر يجد اول واحد هذا اللي هو هنا 5 انتر، بين هذا الجزء وهذا الجزء. هنا الفلت الثاني راح يكون هم 5، فانتر بين هذا وهذا. نجي نقصقصهم بالترم حتى نفتح من عندهن، ما نحتاجهم بعد. ترم كليك ايمن، نحاسب جاي تعلق. كليك ايمن، لا هذا ما راح نمسحه، راح نمسح هذه وهذا وهذا. هاي الدائرة راح تظل. هاي المفروض تنمسح، هذا هم ينمسح. هاي نطقها ترم بعد عندنا، ترم كليك ايمن نمسح هذني. تمام. ظل عندنا شنو؟ انا ليش مسحت هاي الدائرة؟ هاي الدائرة بعد احتاج حتى اسويها فلت ويا هاي نسيتها. سيركل هذا السنتر، الار مالته بس خلنا نوصلها هنا. سوي لها فلت هم 5 نفس الشي بين هاي وهاي. هسه نقصقصهم بالترم، كليك ايمن نمسح هذا
هذا اللي جاي نمسحه. راح نمسح هاي الدائرة بعدين ترم، كليك أيمن، هسه تمام تقريبا تمام. بس راح نجي نسوي له ميرور على الجهة الثانية أول حتى نقعد نقصقص نقسم الدوائر كلها يعني من السنتر مال هاي الدائرة، سنتر المنتصف، فعل الأورثوغونال. هسه تمام انتهى. زين. نسوي لها ميرور على الجهة السفلى. حلوة هاي السفلى. هسه راح نسوي لها ترم أخير بعد، كليك أيمن، هاي اللي بالنص كلها رايحة. يا أخي مسافتني. هيك راح يكون خلص هذا الرسم. رسم بسيط وما بيه شي. شكرا جزيلا ومع السلامة.